موسكو تتوعد باستهداف قوافل المساعدات العسكرية التي تدخل أوكرانيا، وتؤكد تدمير مركز استخبارات في ضواحي كييف والمطار العسكري في فاسيلكيف. الجزيرة ترصد قصف مخازن غذاء قرب بروفاري ومعارك عنيفة قرب بوتشا، وكييف تتحدث عن عرقلة تقدم القوات الروسية وتتهمها بقصف مسجد في ماريوبول. باتصال ثلاثي، شولتز وماكرون يطالبان بوتين بوقف فوري لإطلاق النار، والرئيس الروسي يبلغهما بنتائج مفاوضات استمرت بين وفدي موسكو وكييف عبر الفيديو خلال اليومين الماضيين. والخارجية الأمريكية تقول للجزيرة أنها تدعم أي خطوة دبلوماسية ترتئيها كييف. عقوبات أمريكية إضافية على مسؤولين ورجال أعمال الروس، وأوروبا تلوح بحزمة عقوبات رابعة. موسكو تعتبرها ضربة للاقتصاد العالمي وتلوح بالرد، وتقول إن أوروبا لا تدرك مدى هشاشتها جراء ارتباطها بالغاز والنفط الروسيين. وتخفيض جديد للتصنيف الائتماني لنحو 30 مؤسسة روسية بينها غازبروم. السلطات الأوكرانية تحذر من عرقلة إجلاء المدنيين وإيصال المساعدات الإنسانية إلى ماريوبول المحاصرة، وتحذيرات حقوقية دولية من انتهاكات يواجهها اللاجئون الفارون من الحرب، بينها التمييز والاتجار بالبشر. ومع بدء الحرب يخضع المجال الجوي فوق أوكرانيا لسيطرة روسية، مما يجعل تسليم المساعدات العسكرية الغربية إلى الحكومة الأوكرانية عبر الجو أمرا بالغ الخطورة. كما أنه حسب وزارة الدفاع الروسية توقف 90% من المطارات العسكرية في أوكرانيا عن العمل خلال أسبوعين من الحرب. وتشكل الطرق البرية الممتدة من بولندا المسار الأساسي لوصول قوافل المساعدات العسكرية الغربية إلى أوكرانيا، وهي طرق طالما استخدمتها الولايات المتحدة لتسليح أوكرانيا عبر بولندا منذ عام 2014، إلى جانب إمكانية إيصال المساعدات عبر الطرق الممتدة من الحدود الرومانية. والتحدي الكبير حاليا بالنسبة لأوكرانيا هو إيصال المساعدات العسكرية من غرب البلاد إلى القوات الأوكرانية في كييف وخاركيف والجبهة الشرقية والجنوبية محمولة. هذا وكانت الوزارة قالت إن قواتها استولت على منظومات للدفاع الجوي المحمولة إيجلا، وإنها تحاول معرفة أي من دول شرقي أوروبا زود أوكرانيا بها. تصريحات لنائب وزير الخارجية الروسي حذر فيها من إمكانية استهداف المساعدات العسكرية لأوكرانيا. وأضاف المسؤول الأمريكي أن البنتاغون لن يعلق على تصريحات محددة من المسؤولين الروس أو أي تقديرات استخباراتية. شولتز وماكرون على التفاصيل المفاوضات التي تجري عبر تقنية الفيديو بين الوفدين الروسي والأوكراني المفاوضين. وبالتالي نحن نتحدث الآن أو نستطيع أن نقول أن بوتين كشف لأول مرة أن هناك مفاوضات تجري خارج بيلاروسيا، ولكن في صيغة بيلاروسيا بين الوفدين بشكل مستمر على مدى اليومين الأخيرين باستخدام تقنية الفيديو. وهذا ما أكده
رئيس الوفد الروسي المفاوض وأحد أعضاء هذا الوفد وهو ليونيد سلوتسكي رئيس لجنة الشؤون الدولية في مجلس الدوما الروسي، دون الإفصاح عن تفاصيل هذه المفاوضات. ولكن من الواضح إذا عدنا إلى الذاكرة عند انطلاق هذه المفاوضات كان الروس والأوكرانيين يتحدثون عن ضرورة أن تبقى هذه المفاوضات بعيدا عن الإعلام بدون صخب من أجل أن تحقق نتائجها. هذا من ناحية. من ناحية ثانية من الواضح أن موسكو لا تنوي التهدئة على الأرض، هي تريد أن تفرض أمرا واقعا، وكل ما يقوله الجانب الأوكراني حول الخسائر الروسية لا تأخذه روسيا بعين الاعتبار وتستمر في معركتها، والواقع على الأرض ربما يروي رواية أخرى عن تلك التي يذكرها الجانب الأوكراني. إيمان. نعم. إذا ننتقل إلى باريس ومعنا من هناك مراسل الجزيرة حافظ مريبح. حافظ، ماذا عن الرواية الفرنسية بشأن هذا الاتصال الثلاثي؟ هل كان هناك أي إفصاح عما دار فيها؟ نعم إيمان، الرواية الفرنسية تقول إن الحديث كان صعبا وصريحا وفق ما أكده الإليزي قال أيضا إن بوتين في هذه المرحلة بدا وكأنه غير مستعد لوقف إطلاق النار. وقف إطلاق النار كان من أهم طلبات ماكرون والمستشار الألماني أولاف شولز خلال هذا الاتصال اليوم مع فلاديمير بوتين. طلبه بوقف إطلاق النار كشرط لإطلاق مفاوضات سياسية شاملة بين موسكو وكييف. الإليزي قال أيضا إن ماكرون تحدث بصراحة مع بوتين وأكد أن الانتهاكات الروسية التي تقوم بها في أوكرانيا يجب أن تتوقف وفق ما أكده الإليزي، الذي قال أيضا إن ماكرون قال لبوتين إن بعض التصرفات الروسية في كييف يمكن في أوكرانيا يمكن تكييفها كجرائم حرب. في الحقيقة الفرنسيون والأوروبيون عموما يحاولون الضغط عبر الدبلوماسية وعبر كل الوسائل كما قال الإليزي من أجل وقف هذه الحرب وتحقيق وقف لإطلاق النار. يبدو الأمر صعب المنال إلى هذه المرحلة على الأقل، لكن الإليزي قال إن فرنسا مستعدة إلى الذهاب إلى أقصى حد في الدبلوماسية بما في ذلك العقوبات دون محرمات كما وصف المصدر الرئاسي الفرنسي. ويعني من الواضح أن الفرنسيين رغم كل ما وصلت إليه الحرب وكل هذا ما وقع يراهنون على الدبلوماسية للوصول إلى تحقيق شيء ما على الأرض أو على الأقل التخفيف في وطأة الحرب في هذه المرحلة على الأقل. نعم إيمان.